بعرف انه كلكم انصدمتوا من العنوان، وهيدا العنوان منه كذب او ما عم بعمل شي دراما او غيره وغيره وغيره. بس صراحة خلص بدي فرجيكم خيانة جوزي لإلي قدام العالم كلها. اللي ما بيعرف يحيى قبل ما يكون معي، يعني أنا وياه صرنا شي 9 سنين مع بعض. قبل ما يكون معي كان مع بنت اسمها سارة، وهيدي سارة حكي معها فترة وأنا كنت بعرف بهيدا الموضوع، وبعدين ما صار شي نصيب، يعني هو ما بقى وهي ما بقى بدها، اثنيناتهم يعني اتفقوا انه ما يكونوا مع بعض. وبعدها بشي 6 شهور، يعني انا عم بحكيكم من زمان كتير قبل ما اتجوز يحيى، وبعدها ب6 شهور تعرف علي وكان كتير صريح معي، قال لي انه انا كنت احكي مع وحده اسمها سارة وكنت كنت معجب فيها وغيرها وغيرها. He was very honest، كان كتير صريح معي. سارة شقرة وانا شعري اسود، و اكتشفت اشياء انه خلال الاسبوع اللي مرق صراحة عملت شغلة يمكن مجنونة او يمكن بهدلوني عليها او ما بعرف شو. اللي عملته انه عملت حساب وهمي، غيرت شكلي وعملت حالي شقرة وحطيت نفس مواصفات سارة، okay نفس مواصفات سارة، وسميت حالي سارة، وعملت له add ليحيى على الفيسبوك، عمل لي accept، عمل لي اضافة على الفيسبوك، وصرت احكي انا وياه وصار يرد، صار يتجاوب. يعني انا بصفتي سارة، سارة على اسم ال ex اللي له حبيبته السابقة، وشقرة يعني عندها نفس المواصفات اللي كان عندها اياها حبيبته القديمة. فانا غيرت شكلي وصورت هيدي الصورة، ومن بعد اسبوع عم باخد واعطي معه، اخد واعطي معه، قلت له حابة اشوفك، ايه وافق. فاليوم موعدي بعد تقريبا شي ساعتين، فبدي اروح شوفه وحطه تحت الامر الواقع، الجرم المشهود، قله تفضل انا سارة اللي كنت عم تحكي معها، يلي كنت موهمني انه انا وياك صرنا 6 سنين مع بعض، انه انت بتحبني وكل شيء. Yes، اكل الدرب مني، عم يحكي معي كاني سارة، وضليت حط زوجي خاين زوجي خاين زوجي خاين. وانا هلا انا وياكم رح نروح نشوف هو كيف خاين، ورح غير هلا شكلي، رح احط الشعر ال extension يلي جبته، اشتريت جبت من عند امازون extension اشقر يلي حطيت الصورة تبعت ال profile تبعت الفيسبوك والانستغرام وهيك. ومهضوم يحيى بس يحكي مع البنات ما اشبه شي، كنت مفكرة بس بيحكيني لقلي بضحك ومسخرة هيك، لا كان عم يتمادى معها بالحكي وعم يضحكوا وغيره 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 وغيره. على كل حال يحيى قدام الكل انت واحد خاين، وانا هلا رح اكشفك ورح غير، يمكن تفكروني مجنونة، ايه انا انجنيت. وهلا رح غير شعري لشكلي مثل سارة حبيبتك القديمة. Okay يلا. صراحة هلا اكثر شيء صدمني بالموضوع انه يحيى بعظمة لسانه كان يقول لي انا ما بحب الشقر، ما بحب الشعر اشقر، انا بحب الشعر الاسود والعيون خضر، يعني مثلي عيون ملونين. طب ليش كنت تحكي مع وحده شقرة؟ وليش قبلت اضافه بنت شقرة لتحكي معها؟ انا هي ما عم بفهمه اصلا. يمكن هذا الفيديو انا ما رح نزله، بس in case عن جد الحقيقة بينت، in case بينت، انا الشغلة اللي رح اعملها هي انه رح فرجيها لامه وللكل، خليهم يشوفوا ابنهم على حقيقته، وحتى كمان لاهله. هلا ممكن تقولوا سحر شو صار لها، سحر ما بعرف شو. صراحة عن جد شي كتير بضايق وشي كتير بيقهر انه مرة تكشف خيانة زوجها. كتير انقهرت صراحة. انا بعرف انه انت ما بتحب، يعني ما بتحب، ما بحب، ما بحب، ما بحب الشقر. كيف صار يحب الشقر؟ كيف كيف كيف؟ اول ما تعرفنا على بعض وقال لي سارة كانت شقرة بس انا ما بحب الشقر. شقرة. على فكرة ما حكيت هالموضوع لا على سناب شات ولا على الانستغرام ولا بمحل، قلت بدي اصور لكم اياه دغري هون وتشوفوا انتو كل شي. كنت عم بين cool وعادي وما بيني شي كل هيدا الفترة. ليش؟ ليش عم بين cool وعادي؟ عشان ما بدي اصلا هو يكشفني، بس خلص بما انه وافق انه يشوفني تفضل شوفني. بعد عندي وقت لحتى اروح شوفه. هلا شو كتبت له بالتشات، قلت له انت مجوز مبسوط مع مرتك؟ كتب لي قال لي لا مش مبسوط مع مرتي. okay انا بفرجيك اياها، خليك مش مبسوط مع مرتك، خليك مش مبسوط مع مرتك، انا الحق علي. قال لك كتب له مش مبسوط مع مرته. طيب انتوا ليش بتتجوزوا اذا انتوا بدكم تخونوا؟ ليش بتتجوزوا؟ ليش هيك الخيانة هينة؟ هين الواحد يخون؟ okay خون، اترك مرتك وخون، اتركني اتركني وخون. مش هيك تتصرف، ابشع شي بالعالم الواحد يتعرض للخيانه. لا وشو ايه هيدي اكتر شي، انا مرتي نكده، قايل لها مرتي نكده، انا نكده؟ بشرفكم انتو بتشوفوني انا مبينة نكده؟ انا اكتر وحده بحب الحياة، واكتر وحده بقعد بتضحك، واكتر وحده بقعد بتسائل وبعمل وبعمل اجواء، قال انا نكده. مش بس نكده، نكده وبنق كتير وبصرف مصاري، وانا عن جد ما بصرف، انا صاروفيه. انا بفرجيك يا يحيى انا صاروفيه، دخيلك انت وسارة. ساره انا نكده وصاروفيه وما بعرف شو. والله يا بنات انتبهوا، انا كنت مفكرة جوزي البريء كيف بحطوها. هلا بدي ركب الشعر كيف هاي، صراحة ما بعرف حطها. في تقريبا شي ساعة ونص على الموعد، بدي اشوفه بقلب بارك بقبل حديقة حيوانات. انا متماسكة اعصابي على فكرة، وعم جرب قد ما في اني ما اتضايق. الله الشعرات القرفين. والله عم جرب اتضحك قد ما في. شو ها؟ بشرفكن بشرفكن احكوا ضميريا، اي احلى الاشقر ولا الشعر الاسود؟ انتو احكوا ضميريا، انتو بتحبوا الشقر ولا بتحبوا الشعر الاسود؟ ليكو ليكو كيف مبينة باهته. هيك ساره، هيك ساره صورتها انا غيرتها كلها على الفوتوشوب، رح فرجيكم عليها، رح احط لكم اياها كيف عملتها. عملتها وحده تانية، وحده تانية، لانه انا كنت بس بدي اياها حتى يروح على ال location على الموقع واكشفوا على حقيقته، مثل ما رح اعمل اليوم. شوفوا صورتها كيف كانت، ولا كانه انا، صح؟ بتقولوا وحده تانية، بتقولوا وحده تانية. على كل حال يا جماعة خليني هلا اقوم البس وارجع ظبط ال perruque وظبط الباروكة، ومن بعدها شو انا وياكم بدنا نروح نشوف يحيى بالجرم المشهود، وبدي اشوف ردة فعله اصلا شو بده يقول لما يشوفني، يشوف مرته شقرة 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 مرته. يلا مشى انا وياكم مشى لنحطه بالجرم المشهود. يعني فيكم تقولوا موعدي بعد نص ساعة، عم جهز حالي للطلعة مثل ما شفتوا شكلي النهائي. انا بفرجيك يا يحيى عم بتخوني اخر عمرك، ايه 6 سنين زواج هلا لحتى فطنت تخوني؟ ما خوني من الاول قبل ما يكون عنا بنت، خوني. بتحلى بالصبر. يلا مشي. hey guys حرفيا كل العالم عم يتطلعوا فيي، يعني مفكريني ما بعرف كيف شو، بس كلهم عم يتطلعوا فيي على الشعرات لدرجة انه غطيت. okay يا مشحر كيف زمر لي هيدا، لدرجة انه غطيت شعري لانه عن جد كثير مستحيه. وناطره استاذ يحيى ليجي، بعد لهلا ما اجى، بس هيك بدي اشوف ردة فعله لما يشوفني كيف بده ينجلط. خليني احط العوينات، شو بدي اعمل اذا جرست؟ بس اجى رح خبي الكاميرا دقيقة. Oh hello, is this يحيى؟ تفضلي يا سارة، تعي تعي يا سارة. شو تعي تعي؟ ولك يا سحر فوتي مفكرني اهبل. يا يا okay انت لانك عرفتني، لانك عرفتني، لانك عرفتني هيك. اول شيء شلي هيدا، شلي هيدا، بكفي تضحكوا علي العالم جرسيني. okay. انا عرفتك دغري من اول مرة. لا ما عرفني، انت عامل حالك، انت عامل حالك انه انا، انت عامل حالك انه انا عرفتك عشان انا ما حطك بالجرم المشهود، صح؟ بلا يحيى. اكيد لا. بلا. شو مجنونة انت؟ شو بيثبت لي؟ على شو بيثبت لي؟ شو بيثبت لي؟ ما عندي شيء يثبت لك. يحيى انت انت بعدين انا بدي اسالك سؤال، انا تجوزتني شعري اسود، حبيبتك السابقة طلعت شقرة. ايه شو خص هيدا؟ ايه يعني انت بتحب الشقر قبل ما نتجوز؟ لما كنا بس سنين. لما كنا best friends كنت تقلي انا احب الشقر، ولا مرة جيت شعري اسود. اتقل حالي شو بقول، بحب الاسود. بلا يحيى انا عن جد مش عم بمزح معك، عن جد مش عم بمزح معك. انت خنتني. كيف خنتك؟ خنتني. انت هلا شفت من بعيد انا جاي؟ شفتني من بعيد انا جاي هيدا. يا عمي انت مجنونة شيء. لا مش مجنونة يحيى، بس انت خنتني. كيف خنتك؟ انت خنتني، خنتني مع حبيبتك القديمة. انا عم بقول لك بعرف انه انت. انا عملت ال account. انا عم بقول لك بعرف انه كيف عرفت؟ كيف عرفت؟ كيف عرفت؟ ولا شيء سهل، اذا بتعمل block لكل ال devices على هيدا الموبايل، فتت على سحر خليل وعملت block لإلها on all devices، ببين كل الحسابات. غير هيك مصور لك فيديو. فكر بالشايف هيدا الكابلا، شفتوا كيف بدي فرجيها فيديو، شوفوا ردة فعلها. هلا انا اللي بعمل المقالب، انا ملك المقالب. انت بدك 100 سنة، انا دائما درجة لقدامك. كيف بتشاس اي 3 درجات؟ كله عم بغير الحكي، عم بغير الحكي كله، كله عم بتغير الحكي. okay وين الفيديو؟ وينه؟ ما في فيديو حبيبي، انت هون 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 هون. التاريخ شو؟ كفي 14 صح؟ okay guys هلا الساعة 12:30 وسحر على اساس بالنص ساعة راحت تنام. سبحان الله في حدا عمل لي add على الانستغرام، ال account اللي مش حاططها على ال social media، وعم يبعث لي وحدة شقرة، وسحر من كل عقلها مفكرني انه انا عم بقلك ما اسمع اسمع انه هي شو عملت؟ عملت block لسحر من all devices على الانستغرام، اذا بتعمل هيدا بتبين، ورجعت عملت unblock وتاكدت انه هي. المهم بدها تشوفني هيدا الشخص الشقرة بكره، فانا عم صور هيدا الصورة لإلك او هالفيديو لإلك يا سحر، عشان بكره بس شوفك ما تقول لا انت كنت عارف وانت عم تقول هيك وعشان كمشت. شفت قد ايه حافظة؟ انه انا تتذكر هيدا الكاسا دي بابيل؟ انا البروفيسور، انا اللي اعطيته الدور والله، انا القصة. انت بدك 100,000 سنة لتصيري مثلي. مش قادرة اصدقك، عن جد مش قادرة اصدقك، انت عملت لهيدا الفيديو. ما فرجيتك التاريخ؟ ايه فرجيتني التاريخ، كانت بالليل، بعد ما صارت بالليل. طيب منطقيا معمولة قبل. روح جيب ميمي. ما بتقول لهم bye لمتابعيني؟ لا سحر عيب. شفت شو بيصير فيه اللي بيلعب معي؟ ما تلعب مع الشو؟ لا تلعب بالنار بتحرق اصابيعك. لا لا ما تلعب مع الاسد وانت بتكون فار. روح بس علي. حرام قول لهم bye هلا. اكيد لا لهم بقول لهم bye bye يا احلى عيله. بس وحياة الله رح احضر لك يا يحيى، وانا مبسوطة بحالي انه انا هيدي اخذتك وقت. اوه guys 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 انا وسحر، تعال قرب قرب قرب، انا وسحر عندنا joint Amazon account، معناتها الست سحر بس بدها تطلب، بس بدها تطلب شغله انا عارف انه 1 stop away 2 stop away ايمتى طلبتيها ولا انتبهت ولا انه ولا شيء، فكرة اكثر بالمقلب. أو مستحيل مستحيل guys انا وياه، انا وياه عندنا نفس ال Amazon account، فبس تشتري شغله ببين عنده، بيقولوا لي ايمتى بتوصل كيف توصل وكل هيدا، ودائما بنتاكد انت بالبيت انا وبالبيت. كيف يعني انت كان عندك نيه انك تخوني، بس لما شفت هيدا ال Amazon account قلت لا حتى اكون اذكى منك ما صورت الفيديو. انا بريء، انت بريء. anyway, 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 guys اكتبوا لي تحت بالتعليقات بتحسوا يحيى بريء او مش بريء. خلينا نشوف. ليك كيف عم تقلب علي؟ هي عشان ما قدرت تعمل المقلب. يا okay guys بدي اقول لكم شغله، بس بدي اجرب اختبر يعني. هي فكرت عملت مقلب وما زبطت معكم، خليكم عم تراقبوا فيديوهاتنا عشان انا بفرجيها كيف بدي اعمل مقالب. لا لا بس مش مقالب، يمكن تكون قريبا، يمكن تكون بعد شهر، يمكن تكون بعد اسبوع. خليكي انت مستعدة. Anyway guys love you كثير، وما عادش تصدقوها لهيدي ما بتعرف تعمل مقالب. روحي. Bye.